تخلي حدودك توا معناتها مهدة بالتهريب والارهاب، والجيش دوره غادي باش يحمي لك البلاد من التهريب والارهاب، واللي هو منهك اصلا من المعركة هذه، وتزيدوا معركة اخرى باش يامن منشات وطنية بتروليه، وانت تقول ما عندناش. ايه كي ما عندكش مهبط الجيش شنو؟ انا باش تفهم المشكلة فين. شكون المستفيد؟ شوف شوف، هذا شو نقول لك حاجه، سامحني دقيقه. احنا معركة الموارد هذه راهي ما عادش خيار، ولات امر واقع. رانا ماناش في مرحلة خيار تاع ناس مثقفة وناس تحكي في ال confort، في الرفاهيه، ونلوجوا على اسم عليها نحبوا الشفافيه. لا لا، هي معركة ترويكا فرضت روحها في الواقع. علاش فرضت روحها في الواقع؟ لان الميزانية نتاعنا فالسه، الكاسه نتاعنا فالسه، والدولة مشات في نهج نتاع تقشف في النفقات. يعني انت عندك مواردك يا دولة خليتها، وش مشيت؟ مشيت للتقشف. شو معنى التقشف؟ باش نحي لك الدعم على المحروقات اللي هو تنحى، وتكمل لك الدعم على العجين وعلى الواحد، وتكمل حكاية ال caisse sociale، حكاية الشؤون الاجتماعيه، معناتها كل ما هو اعانات، حكاية التعليم، حكاية الصحه، كل ما عندها دولة فيه نفقات تنقص الوظيفة العموميه، الموظفين. هذه سياسة التقشف. علاش؟ خاطر ميزانيتنا فالسه، في حين انك انت الموارد غمضت عليها عينيك.